السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خرجت سنة النبي دون شعور الله ما نقولها كلمة الحق. المغاربة المسلمين، واش حسيتوا بشي حاجة ولا ما حسيتوا بوالو؟ راه الله تعالى غاضب علينا، راه الله تعالى غاضب علينا، راه علمنا من وحدة الرحمة هزها علينا. لما الحسي 300 متر بين لينا العربان تاني فكراني، خرج لينا كوريرا، دار لينا الزلزال. واش لاحظتوا شي حاجة هاد الايامات ولا ما لاحظتوها؟ انا من نهار اللي كنعقل ما عمري شفت بحال هاد الامر ديال الله، استغفر الله ربي. الليالي وهاد يومين الحرارة ما عمري شفت بحال شي عام بحال هذا. راه الله تعالى غاضب علينا، راه الوقت تبدلت. وين شكون اللي بدلها؟ حنا اللي بدلناها بالفعايل ديالنا. ما لينا خايفين الله، ما لينا دايرين بالامر ديال الله. الناس اللي مسيرين بزاف الامة، لا في جامع لا في مقبره لا في جميع ديال الشرع ديال الله، كينافقوا الله كينافقوا العباد وكيجروا غير داكشي ديال البدعة. والدينا كانوا كيعرفوا منعوها، قال لك ولا داكشي بدعة، قال لك داكشي حرام لا يجوز بدعة. كانوا والدينا كيدخل العام في العام، العام في العام. دابا تنغاضب علينا الله، حتى العام هزا علينا الرحمة، هزا علينا كلشي في عيننا. الحنانيه تحيدت بين الخوت، الحنانيه تحيدت في الولاد بين البات، الحنانيه تحيدت في الولاد مع باتهم، الحنانيه تحيدت في ولاد الخوت، ولاد العم، بين العم وولاد الخوت. شي وكل شي، شي ناكر شي، قوة المنكر، شي قتل باه، شي قتل مو، شي قتل ختو، شي دمو العزازه، شي دباه العزازه، شي دا ديال الورد ديال عمتو، شي دا الورد ديال ختو، شي كان ناكر خوه، شي كان ما كيتكلم معاه. راه الله تعالى غاضب علينا. واش جبتوا الاخبار لهاد الايام اش واقع ولا لا؟ راه الله تعالى غاضب علينا، لا يعطينا شي كارثة. راه الله تعالى غاضب علينا. وكنقول لكم الامة راه خرج عليكم العبودية والكراسه، وليتو نسيتو الامر ديال الله، وليتو كالبشر كبغيتو البشر يعبدكم. نقسم لكم بالله الامة الا بيوت الله نصو الله ولا فيه البشر، بغير البشر يعبدوا. دوك الناس مسيرين في البيوت الله بعد البيوت، والله العظيم نقسم بالله الا ولاو هما اللي خسروا، ولاو البشر يعبدهم. معروف ردوه بدعة، والمعروف قلبوه ولاو داروه شهره لشي واحد اخر. راه ما كتذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذكرى غادي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما الذكرى ماشي ديال شي واحد، حرام لا تجوز. الذكرى هي ديال رسول الله صلى الله عليه وسلم، واللي دار شي ذكرى بلا ديال رسول الله هذاك راه فتنة، راه منافق، راه عايد من صحاب الشيعة. هلم رجعوا لطريق الله. هلم هادشي اللي كنلاحظ فيكم، الحنانيه تحيدت منكم، الكراهية بيناتكم، الحسد بيناتكم، البغض بيناتكم، الفتنة بيناتكم. واش لاحظتوا لهادشي؟ انا راه استغفر الله ربي، راه الله تعالى غاضب علينا، راه غادي يعطينا شي كارثة. والله يحفظ الامة، والله يحفظ بلادنا، والله يجيب شي رحمه من عند الله. وين حتى الرحمة علاش حيدها لينا الله؟ دوك الناس اللي دخلوا للغابه ولاو كيحرتوا منافقين، ما كيعشروا، ما كيدخلوا بالنية ديالهم، مفسدين، فيهم الكراهية، فيهم الحسد، جامعين جميع الظلم ديال الله وداخلين الغابة. هادشي علاش هز علينا الله تعالى النعمة والبركة. الناس اللي ولاو كيحرتوا في الامر ديال الله في الغابة، ما خايفين الله، ما كيعشروا، ما كيزكوا، ما نقيينش بينهم مع الله. هادشي علاش هز علينا الله البغض. وراني الحمد لله التاريخ ديالي ما كيتنسى، من نهار اللي كانوا والدينا العام في العام، ومن نهار اللي ولا والديا، اقسم لك بالله الا كنهز 100 خنشه في العام، 90 خنشه في العام. افياش كنهز فيه 90 100 خنشه في العام. دابا الله البركة بين دوك الناس اللي دخلوا ورانا عايدين سخ بينهم مع الله، مكروهين. وكنقول راه حلفت ودرت واحد الدعاء، درت واحد الدعاء في الغابة، استغفر الله ربي راه جاوب. وما بغيتش هكا الامة، وما بغيتش هادشي لبلادنا. هلم رجعوا لطريق الله، هلم خافوا الله، هلم راه هادشي كثر، هلم كتربوا ولادكم على الكفر وعلى الحسد والنفاق، الأمة الأمة. واش لاحظتوا هادشي ولا لا؟ الليالي يومين هادي الحرارة، راه الله تعالى غاضب علينا. أنا خايف شي معجزة، خايف شي كارثة من عند الله. رانا نسينا الأمر ديال الله ونسينا اللي قال لنا الله. الأمة فيقوا من النعاس، راه وراكم شحال من برهان. الأمة راه علامات الساعة، راه علامات الساعة الصغرى راه بانت، علامات الكبرى هي بانت. هذه غير رسالة إلى الأمة، الله يردكم لطريق الله، الله يردكم لطريق الله.